السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيت ليدا نشوفوا الجديد اللي منزلين، حاطين حويجات زوينين لا ديال الدار ولا بالنسبة للوليدات ديال المدرسة. المهم تابعوا معايا la vidéo باش تشوفوا كاع الحويجات. ما تنساونيش من واحد ال like والاشتراك غير باش القناة البنات تحرك شوية، لان كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة القناة مازال ناعسه، فضلا منكم وليس امرا. المهم تابعوا معايا la vidéo. هي اول حاجة غنبدا لكم بها، شوفوا معايا حاطين هاد الطابيات زوينين البنات. الحاجة الوحيدة اليوم جيت بكري، داكشي علاش البنات ما كنبغيش نشارك معكم ليدل في الصباح لان ما كيكونوش حاطين الاثمنه. شوفوا معايا اليوم جيت زعما راه شوية بكري وما لقيت الاثمنه ديال حتى شي حاجة. المهم اي حاجة غندوزها راه غنخلي لكم الثمن ديالها فوق من الفيديو. المهم هادو دايرين ليهم 12 اورو و99 البنات. هادو الطابيات شوفوا معايا الشكل ديالهم كيفاش دايرين هنايا. هانتوما ما بانش بلاتي نجبد لكم شي وحده باش تبان لكم. المهم هانتوما الموديل ديالهم كيفاش كيجي، الميزوره ديالتهم ها هي على هاد الشكل، فيهم ال gris وفيهم هاد اللوين البانا، جوج الالوان اللي فيهم دايرين ليهم الثمن ديالهم 12 اورو و99. كاينه اختي حتى هاد ال set ديال الطابوليني، شوفوا معايا الموديل ديالهم كيفاش كيجي، تقدري ديريهم بحال هكايا في ال séjour ولا في الدروج ولا فين ما عجبك. المهم عندهم عده استعمالات اختي. ها انتم على هاد الشكل حتى هو. اي حاجة غنوريها لكم البنات راه غنخلي لكم الثمن ديالها فوق من الفيديو البنات. هنايا حاطين حتى هاد المشاطي، المهم راه حاطينهم في الاشكال، انا غنوريهم لكم الجهة اللي من هي حتى هي حاطين. شوفوا معايا هذه فيها ديال التنشاف، فيها ديال البابيليز ولا تبوكلي الشعر، وفيها هاد المشطه البنات حتى هي حاطينها هاد الاسبوع. هنايا حاطين حتى هاد، شوفوا معايا هذا، ها انتم البنات اللي باغينا ال pellicule ولا هاد الورق الحائط بحال هكا اللي كيلصق. هذا البنات راه تتلقاو فيه اللصقه ديالته، غير كتحيديها وكتلصقي. المهم فين ما بغيتي ديكوري به، ها انتم كيجي الموديل ديالو على هاد الشكل. شوفوا العبار ديالهم راه فيهم 10 متر، كاين في هاد الشكل بحال التحجر تاع البنات، كلهم نفس الميزوره. حتى هو هذا كيجي على هاد الشكل حتى هو، وكاين فيهم هذا هانتوما، وكاين هاد الحمر اللي بغاو ولا هاد البوردو كيجي حتى هو على هاد الشكل. هانتوما حتى هو الثمن ديالو راه غنخليه لكم تحت من الفيديو. هنايا حاطين حتى هاد الطابيات ديال البانيو، شوفوا معايا هادو حتى هما هانتوما الميزوره ديالتهم، فيهم البوردو، فيهم البنات هاد الباج، وفيهم ال gris. هادو هما الالوان اللي فيهم. شوفوا معايا الشكل ديالهم. هادو ديال ليدل البنات عن تجربه، انا راه خايده البانيو عندي دابا شي عام ونص البنات ما تقشرت. كاين هادوك ديال الشينوا غير كيبداو يقدموا كيبداو يتفرتت ليهم هاد الكومة ديالهم، زوينين صب نورد. انا راه تنديرها حتى في ماكينة الصابون ما تفرتت ليها هاد الجلدة ما حتى شي حاجة، كتكون هادي شوية غليظة البنات. المهم حتى هي ان شاء الله غنخلي لكم الثمن ديالها. هنايا حاطين حتى هاد الاكسسوارات ديال الحمام في الاشكال، شوفوا معايا هادو ديال الصابون حتى هما حاطينهم في اللوينات، جوج الالوان، كاين هادو وكاين هادو حتى هما. هي كتقدري تنظمي فيهم بزاف ديال هادشي ديال الحمام بصفة عامة. كاين هادو ديال الزاج حتى هما، هي حتى هي حاطين هاد البينوارات ديال الحمام، هادو اللي حاطين لهم الاثمنه ديالهم دايرين لهم 15 اورو. شوفوا معايا فيهم الكحل، هادو كيكونوا كينشفوا زوين يعني احسن من هادوك اللي كيطلقوا الخمله. وفيهم البنات البوردو حتى هو، هانتوما الموديل ديالهم الشكل ديالهم، فيهم البوردو وفيهم الكحل، جوج الالوان اللي فيهم. هنايا حاطين حتى هاد السيشوارات، شوفوا معايا هادو البنات باش زوينين، فيهم هاد الشبكة ديال اللي تتجمع الشعر. دائما البنات كنقولها لكم انا شحال هادي كتخيدها اوفيرطه من ليدل، راه ملي تيبقاو تينقصوا منهم كيديروا لهم هذيك 20% 30%. ها هو راه حاطينو كاين في هاد اللون، كاين فيهم هاد اللون، جوج الالوان حتى هما. شوفوا معايا حاطين هاد اللومبادات، هادو كيجي الشكل ديالهم انتما كيجيو بحال هكا البنات في الكاميرات ولا في séjour ولا في الصالونات، الشكل ديالهم زوين. حاطينهم في الكحل، حاطينهم في الباج، شوفهم هنايا. شوفوا معايا حاطين حتى هاد المنظمات ديال الحمام، هادو البنات راه حديد يعني ما تيصديو ما حتى شي حاجة، هادو كيتعلقوا بحال هكايا كديري ليهم هذيك ديالهم وتيتعلقوا البنات. هيا المهم ما عرفت منين غنجبد لكم هذه البنات، كتزاد وتتنقص، ما بغيتش نحيدهم من الميكه ديالهم. كاين فيهم اللون. هاد ال gris، وكاين فيهم اللون الكحل، ها هو الكحل حتى هوايا. منظمات بالنسبة للحمام، يعني كتقدري ت organiser فيهم بزاف ديال الحوايج. هنايا حاطين حتى هاد السباتسولات اولا هاد المشطات حتى همايا ديال الضوء البنات. شوفوا معايا يعني الاثمنه كما قلت لكم، غنبقى نعاودها لكم، راه غنخليها لكم فوق من الفيديو، ما عرفتش الاثمنه ديالتها حتى هي شحال دايرة. شوفوا معايا الناس اللي بغاوها، بحال بالنسبة حتى للبنيات اللي مجربه شي حاجة البنات تخليها لينا في التعليق، والاخوات اللي بغات شي حاجة تاخذها ما حدهم حاطينهم هذا الاسبوع. هنا كاين حتى هاد المنظمات ديال الحمام، هادو على حساب الفوطات حتى همايا. كاينه هادي هانتوما على حساب الكارطه، وكاين هادي حتى هيايا. شوفوا هادو كلهم حاطينهم هاد الاسبوع. هنايا راه حاطين حتى اختي المشطات اختي بالنسبة للبنيات. شوفوا معايا كاين فيها هاد ال rose، كاين فيها الازرق، وكاين هاد الشكل. هاد الشكل البنات كتخديتو شحال هذا موديل داير زوينين، ما تيخسروا ما حتى شي حاجة. وبالنسبة حتى للبنيات راكم عارفين البنيات صغار المشطات ولا هذا ديالنا ديال المغرب كيكونوا شوية قاصحين، هادو رطبين فنيين. ها نتوما هما حاطينهم في الشكيلات، وكاين فيهم حتى اللوين الموف، كاين فيهم هاد ال turquoise، وكاين فيهم ال rose. هنايا حاطين هاد الطوفالي ولا هاد la nappe ديال الطابله. هادو البنات راه توب، يعني ماشي بلاستيك، راهم توب، حاطين فيهم اللوينات. كاين فيهم هاد اللوين وراه فيهم البنات ها نتوما متر 40 على 42 البنات. كاين فيهم هاد البوردو، كاين فيهم ال gris، كاين فيهم هاد ال gris بارد، وكاين ال gris داكن البنات. شوفوا معايا كيبان بحال الباج ولكن لا راه gris البنات. ها نتوما نفس العبار حتى همايا. شوفوا معايا هنايا البنات حاطين، اول مرة كنلقاهم كيجيبوا هاد الاورولوجي ولا هاد المكانات بحال هكا، كتصايبيهم انت كما بغيتي. اما هنا راه كاتبينها لك، كتصايبي انت الديكور كما بغيتي. هادو اللي كيلصقوا في الحيط كتصايبيهم انت بوحدك. المهم الثمن غنخليه لكم، حاطينهم هما هاد الاسبوع. انا اول مرة كيحطوهم عندنا في ليدل هنايا. كاينين حتى هاد المشاطي البنات هنا هاد الاسبوع، راهم حاطين مستلزمات ولا هادشي ديال المدرسة، ستيلوات ولا الفيترات ولا هاد الكتوبه، يعني بكثرة. الناس اللي بغاوهم جيو ليدل راه غتلقاوهم هاد الاسبوع. كاين حتى هاد المشيطات، شوفوا معايا البنات رطبين، شي حاجة رطبه. كاين في هاد اللوين وكاين الكحل، ها هو الكحل حتى هو جوج الالوان. هنايا جايبين حتى الساعات اليدوية اختي ولا المكانات. شوفوا معايا هادو فيهم غير جوج موديلات ولا جوج الالوان، فيهم جوج موديلات وجوج الالوان. كاين اللون الابيض وكاين هاد الموف، هانتوما الشكل ديالو على هاد الشكل هادو. وكاين البنات حتى هاد umidificatori اولا هاد ال profumata ديال الضو، كديري في هادوك القطرات ديال هذا وكتشعليها. هادو راه دائما تيتحطوا، يعني كيتحطوا غير مختلفين غير في الموديلات. شوفوا معايا الشكل ديالها كتجي بحال هكا ذهبية زوينة، يعني راه دايرين لك هنا كتهز حتى 10 مليلتر هذيك ديالتها فين كتكبي القطرات ها هي وتكبي الماء. شوفوا هنايا البنات راه حاطين حتى الفوطات اختي، هانتوما شوفوا هادو دايرين لك جوج، اما جوج هانتوما كاين فيهم البيج، كاين فيهم البوردو، كاين فيهم ال gris 6 اورو، اما وحده البنات بيج اولا حتى هي gris داكن ولا gris بارد ولا البوردو 6 اورو. يعني اما كتاخدي جوج بحال هكا هانتوما، اما تاخدي وحده كبيرة. دائما البنات كيتحطوا هنايا الفوطات في ليدل، راه الجودة ديالهم شي حاجة اللي هي فنه البنات عن تجربه. انا دائما كناخذ بحال هكا الصغار للحمام، شي حاجة زوينة. هنايا هاد الاسبوع شوفوا معايا راه جايبين هاد الشامبو ديال سانسيف، شامبو détox البنات، وفي نفس الوقت scrub ولا مقشر بالنسبة للشعر. ها انتم راه حاطينه بنكهات الحامض ولا ال aloe vera، دايرين ليه الثمن ديالو 2.19 اورو. بالنسبة حتى الناس اللي عندهم الفروه ديالهم تتاكلهم ولا القشرة، ولكن بلا قشرة البنات كاين اللي الجلدة ديالته تتاكلو. شوفوا معايا ها هو راه حاطينه، الناس اللي بغاو هذا الاسبوع راه كاين هنايا في ليدل دايرين ليه 2.19 اورو. هنايا البنات شوفوا معايا حاطين هاد ال crema ال corpo ديال فيلتشي، هادي واعرة البنات، وحتى في المغرب راه لقيتهم دايرين ضجه لهادي ولا هذاك الطالكو البنات، بحال كيما نقولوا ال polvo ديالنا حنايا ولا الطالكو ديالهم هما هنايا حتى هوايا. راه دابا نشاركوا معكم البنات في هذا، اما في la saponeria ولا تيكوتا. راه حاطينه زوين، عرفتوا البنات، يعني راه معروفة هاد la marque والريحه ديالتها، لا في الصابون ولا في الروايح ولا في الكريمات، يعني شي حاجة اللي هي واعرة. شوفوا معايا هاد الاسبوع راهم جايبين الكريمة ديالو ديال Corpo، دايرين ليها 3 اورو و49. كاينه هادي، كاين بحال هكا هادي ديال الحمام، كاين بحال هكايا هاد ال déodorante بحال هكا ديال معطر الجو، اولا détergente ديال ال intimo بالنسبة بحال هكايا النساء، اولا بحال هكايا حاطينو حتى هاد الصابوني، حتى هو الصابون بالنسبة للايدين، يعني شي حاجة اللي هي مخيرة البنات. راه حاطينو هاد الاسبوع، الناس اللي بغات منه شي حاجة راه غتلقاوها اختي في ليدل. هنايا البنات حاطين حتى هاد الاناكاردي ديال double XL هاد الاسبوع، دايرين ليه 3 اورو و29 البنات، فيها 250 غرام البنات. ها نتوما ها هو راه حاطينو هاد الاسبوع. هنايا البنات حاطين حتى الطون هذا البنات، كتكون الجودة ديالو يعني ماشي بحال ريو البنات، ولكن كيكون شوية غير بهذاك، واخا دايرين لك هنايا البنات بزيت الزيتون، ولكن راه كتكون الزيت شوية ناقص، ولكن ما بيش البنات. انا كناخذو شحال من مرة ملي كنلقى بحال هكا double XL بالنسبة بحال باستا بحال شلاضه ولا يعني شي حاجة زوينة، يعني راه ما خايبش. بالنسبة للاخوات اللي كتقول لك لا ما زوينش وهذه، بالعكس اي راه اللي ماركة، ولكن يعني بحال هكايا كيكون شوية رخيص. اللي غالي البنات هو هذاك ريو، ولكن الجودة ديالته مخيرة. هذا حتى هو البنات راه حاطينه هذا الاسبوع، الناس اللي بغاتو دايرين ليه 7 اورو و99، فيها 12 وحده. لقيتهم بدلوا هاد الجيل وهاد المقشره البنات، هذا دايرين لك هنايا غير هذا غير جيل تغسلي به وجهك البنات، وديري لك هنا البشرة المختلطة والعاديه. وكاين في البنات راه كنت شاركته معكم، راه كان شكل اخر. شوفوا معايا بدلوا لي l'emballage ديالو، وكاين هنايا جيل ومنظف ومقشر، يعني في نفس الوقت ديري لك حتى هو البشرة العادية والمختلطه، يعني كينظف البنات المسام من الداخل البنات. راه كاتبين لك هنايا، يعني راه غديري traduttore راه غيطلع لك كلشي. شوفوا معايا دايرين ليهم 2 اورو و29، لا هاد الجيل العادي ولا هاد المقشر. ها هو اختي هذا كتكون فيه واحد الحبيبات بحال شكل الرملة كتقشري بهم الوجه، وهذا الا بغيتي تاخدي غير الجيل العادي راه حاطينهم هاد الاسبوع. شوفوا معايا راه كيطير هذا شوفوا معايا بقاو فيه 3، هذا كتلقاوه بكثرة الجيل العادي، المقشر ما تيبقاش. شوفوا معايا راه بدلوا لي l'emballage، راه غتلقاوه في ليدل هاد الاسبوع.